ايش بيش تحححين؟ باردة. نفط واستلم هذا اللي يقدر يشتغل. ذاك هو النفط مالك. اي والله ما يحس ما يحس. حسيت. شو في هاي؟ ناموس ما عندك العتب. بس معقل. اي والله. لا سويتي لنا لبلبي. يريد بلبلي. هاي كستنه نسوان تسوي زلمة بشيته كستنه. كستنه هو مسوي لي كستنه بدي حتى انا اسوي له كستنه. والله حكوا عليه. دفي. يدفي ما يفيد هذا، ما يدفي هذا هيك. صدق. ودعتك. هذا ما يدفي دو. ترى نفط. خير خير. زعلان انا. مغتاظة. هاي تعرف شو محصل؟ امشي وين حتى بلاغات وجيت حتى ما حتى سد السحاب. ها والله. ليش؟ عرفت باب الادارة مفتوح. هذا وين تدور؟ ها؟ حتى بوزرتي جايته. خلينا نمسح خلينا نمسح. يلا. مو حتى هدومه حتى لا يسمعوا زين نسوي زين. انا كرباتك. وكفي مهم ورحت حلوة. خبرني قبل كذا ابو لا انتم شجعتوني ولا كلب كلب قال علي ما امشي الساعة. غير خليك انا رجال علي بنت مختار. طينا الله بالخير. الله بالخير. ابويا جاي مو؟ علي بالضيق شكو سوي زوجتوني واحد كبير لا شاقي لا يضحك لا وش ما يقصر موس. كل شلون؟ اي فاس لو فاس داخل بوشه حتى. مشكلة هاي. مشكلة. ابوش ما تعدل شو وجهك. علاج شو مخيبه. طيب حق يا تردين احلفك بيه. خليني اقول الشغلة. صار السر خليها اختار. اي علاجك يم ما عليك شغل. يما تقول لي ردي وهذا بيتي. لا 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 نسوي له مجال. والصبر مفتاح الفرج. وسلام الله فرج حتى ما وقفنا عليه راح. الف رحمه على روحه. اقول لك فرج راح. ما تدري غير مات. من قلت لهم زين ما اخذته. اي انا قلت لك شغلتي سويتها انا قبل هنا ما تعرفينها. بس لا هي خل تسوي هذا. هي ما تعال خل شامك. لا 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 ايمن لا لا تعال خل شامك تعال. اي شيء هني خلنا حاكي من انا من سويت بموت من ذاك اليوم لهاليوم نموت عليك. لا والله ما اموت عليك بس كان نسمع علي. ما لي شغل يعني اقول لك الرسم. اي شي طيب انا لا مختار ولا شيطان جلطي. ردي اي راح تصير مسيطرة مثلك كلش. انت ايش حسبالك؟ ابويا خطيه هو ضاع عقابه ذاك اليوم. اي والله خذيه وما يلبس عقاب بس اسمه هيك. يما نظارات. لا ما اشوف. ولي صدق ولي والله شفتها امي ما عندها. هي اروح انا شو بعد عليك. الله ومو صار شارع رجلي. ملح عندها بس ملح. ادري يما نوميه واحدة شنو مستعزه بيها. يلا احنا تاني كلهم. الله طوبى لابن المستقبل. واللي هو بعد ما نساء ما مريت بيها، بس ما يخالف. الله يسعدك. هلا وين كنت ولك؟ انا هلا مسلمت على دجاجه مال الماي. وين كنت دايح؟ جبت غلابات من امي. اي والله على بطل زيت على نوميات على طوبة للطفل ان شاء الله. ما عندنا زيت ما عندنا شو اسمه؟ مو ما عندنا بس استحق اقول لك انت شوف غير ما تحاكي عصبي. والله ونسيت نعالي. وين نسيت ابوك؟ ابوي شنو؟ عارفين قصدك اللي زين. يلا يلا طبعا قليل. نو يلا ابوي شو؟ وش ما يقص الموس انه حتى عرقت. ايه قصتي ما يوصل هناك ولا التربة ما واصله قصتي. بعد قال لي مختصرني بعد. يا ما صار يا يما يلا يلا. راعي سمعني كل زين. ما سمعت كل زين. ربع موجودين. اي عشان ما ادري شو تسوي. يعني ايش انت بس بالاندومي حرامات شو سويت كم ذاك العشاء زين. انت اي والله من هذا شو اسوي براجلي بعد. انا خابرت على المطعم راح يجيبون كله جاهز. يا الله ما انا وصيت غير. اي جبت لك. انت عايش بتسوي لك شاي. انت شاي. خوش. مع الوقت انت يلا. سوي لك شاي وانا راح يجي خابرت الديفري. يلا شات شات بس كون وشك هذا. وشك ابو هذا. ايه فانا سبيته سمع صوت على ابوي على ابوي. اي اي. سمع صوت، هو سمع صوت، شنو ضابط محمد سمع صوت. حياكم الله بالخير. الله بالخير والعافية، والف مبروك، وتعذرنا على التقصير. والله اعذرنا ما قدرنا نجي. انت تعرف المشاغل بهذا الوقت ما لحقنا نجي. ظرف صار. انا زعلان عليك والله. عمار، الله شاهد ما جيت بالحنه مالتي وغني. اي والله. اريدك هسه تغني لي، انا اموت على صوتك. غني له غني له، يستاهل والله يستاهل. وناسي وناسي هلا بعمومتي وربعي. وناسي الله. هلا بعمومتي وربعي. وناسي كنت غرقان بهمومي. الله اكبر. كنت غرقان بهمومي. وناسي بشوفتكم نسيت الهم ايام علي الملام. الملام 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 ابويا ابويا فوق ما راح الملام ايام. شو اسمع صوته؟ لا لا ليش ما جيت بالحنه؟ والله على هذا الصوت. ظروف صارت. ان شاء الله احنا على هذا الصوت اليوم عازمكم عزيمة ووصيتكم على بيزا. ها؟ وهذا شو يسمونه تكتاكي؟ تكتاكي. الله يسمع. هذا الدجاج النقع شو يسمونه؟ يا ليش تكلف روحك؟ احنا جينا نشوفه. تستاهلون. احنا نريد اهم شيء. اي لا لا بالخدمة. ليش تكلف روحك؟ تظن هسه يمكن وصل هو بالدليفري. الله رحمه الله. هو ايش راح يجي؟ راح يجي لنا بيزا. ها؟ شنو هالبيزا؟ موجودة من عند بزازين خاف. لا موجودة من زمان. هي هاي بس مزدوح، بس يعرف يزدح روحه وينام، ما يفكر بالاخرون. هاي ما قلتش بدك ما خابرتك. يا جيد جدا. كله شغل مضبوط. يعني الخطة مضبوطة. مضبوطة 1000%. اي انت اذا قبل ضبطتيها بدك ما شلون؟ شوفها بروحك. اي خليها سكته. اي والله. كان بعويناتك بالليل. ما اقدر ما اشوف بالحلم. والله شلون؟ بالحلم ما اشوف. جيس الخال ولا الرشيد. على اساس انت شلونك هسه؟ وانا والله اعور بس ما طايحت بواحد حيد. اي كلش انت نازك الملائكة. اي خليني ساكت خليني ساكت. شوف بلوزة وجهك كانت جوزة بوظ. تروحي فدوه. اي كلش. كنا قول معطر. اي كان ما خليتيني. قتلت نفسك علي. زبون هالباب. قتلت نفسك لو هو لو ما اريد. زبون هالباب عليك. صدق صدق. هالباب عليك ولا خلي ساكته. حطيت هواي. ها كملت الشاي؟ اي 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 حطيت لك شكر هواي. كن حطيته بعد هيك شو اسمه؟ هذا العراس الحبيبي. الروحي بعد بيدي ما عيني. خرب والديك امي والله العظيم تعال بس عليك. بس انت كنت حطيت بس هذا راسك خصيصا لي. هذا اي الف عافية الف عافية. اي الف عافية. انا من يوم مشيت بطني. سلامات سلامات. كد سلامات. ماكو شيء. ويا استريح استريح استريح. بطل. ها خيرك ايش بيك؟ طقنا موال. راح ما اروح ابوك طقنا موال. ايش بيها؟ ايش بيها؟ وفلت مالي وفلت ما يظن منا انا هم طالع. ايه اظن منا انا هم طالع طالع. داكينه هو داكينه شو حاطط على بطلي ماكو شيء. مصارينا زعما. احنا تاخرنا لازم نروح. لازم كمل موالك كمل موالك ما انا راحتي. ورانا طريق والله. كمل كمل. انت تعبان كذا صحتك. تدخلون الباب؟ يا عم غير خير. هم ذاك الباب شنو هي؟ ويا عم حتى الشاي ما شربه. عمي طبشت مرض وجمود عياله. بويا يمكن انا سويتها وجمود عيالهم. حبيبي ها شلون؟ وش انت شو مسوي؟ ما تسوي لك؟ هاي في سبيلك؟ وش انت طالق؟ ايه طالق. خلاص الان تقول هات ارجعك. هاي حفاظه خاف تحتاجها، دبل جبت لك اياها مع وقيل، تحتاجها وداعتك انا رايحة. على حبوك. اقول لك شو اسمه وين؟ يا فنش هو شو اسمه وين؟ شو اسمه؟ شنو شو اسمه؟ شنو هي؟ شو اسمه بعينك؟ شو اسمه بدي اسوي شو اسمه؟ شو اسمه هو؟ ابوي ابوي. هذا شنو هذا؟ هذا شنو هذا؟ هذا خفت عني خاف ياكل ويذبها بالمناطق. اي سويتيها؟ كفو والله كفو، امك ياي. الله يجيبها. اي الله يجيبها. بالعافية ابوي، بس انا ما طلقت. نشر. انت نشر؟ اي نشر انا. خيولي الف واحد يتمناك، خيولي خيولي. والله وطنيها والله. خيولي. يما خوش ما طيحت خوش خوش. هاي هي نعم الله عليك والله هذا حاضر غايب مالك. هذا لا حاضر. ابوي تعطيني الصدق لا سمع الحكي امك. وعلي يوميا رجل ابوي. اي يوميا رجل كل ساعة بشنطتك فراخ. والله خلك اذا بشرب. يا جت القسمة ما اعطيتوني احرق روحي. احرق روحي شوي. يا اخوتي على ابو خوتي. اي. لا لا اسم الله عليك اسم الله عليك انت جوز بطيء. لا سمع الحكي. شيل يا والله. كان قلت الجف. عافية عافية. لا تشوفي ولا خوتي ولا فكرتني بشيء بحياتك. ابوي هاي قداش نسائية. ما نسائية ابوي ليش؟ ما نو ما نو. ليش انا قلت؟ هي بدي ناميها. نو ابوي. انا ليش ابوي؟ يعني الزلمة بالبيت امي. اي صح. اي. يما جبت لي شط فوق قال. اي عافية عافية. هي لي الشيخ علي. انا بعد روحي. ما نسيت. عندني. شو اسمه؟ عندني. عندني. عندني انا هاي الك. بعد روحي. عشان يروح يتفذهم بس وين بس؟ خيولي. كان جبتي لي شبشب مال سوالف. خيولي. هذا العقال. الي هذا؟ هو تهير اختي بس. اي صح. بس اسمك. بعد امك وقلبه والله طريق يا طريق خلينا نمشي. شطيش. لقى؟ هذا كم طابق عود؟ لبس لا بعد مش لبس اياها. شيخه شيخه. غصبا عليك. اي شيخه. وياي بعد بعد. ابويا ثلاث مرات حتى تكمل كشيخ. العباية. عافية راشدين ابوي. بعد امك وقلبه دخل الطلاق ما يطلع. هذا بالتحديد الجديد شلون اللي بسطيني لا لا. طيب. الله يمشيني. اخر وسطى ضلت بالحفاره ما طلعت.